كاينين اطفال ومراهقين كيكبروا بلا رجل قدوة في حياتهم، وكيسولوا راسهم فينا هو السند، فينا هو اللي غادي يقول لي انا معاك. السلام عليكم، انا coach منير. الولد ولا البنت خصوصا في مرحلة الطفولة والمراهقه ماشي محتاجين الام فقط اللي كتحن، راه محتاجين حتى الاب ولا رجل مسؤول في حياتهم، يكون هو الميزان، يكون هو الحزم، هو اللي كيعطيهم الاحساس بالامان والثقة. الرجل ماشي فقط مصدر ديال المصروف، راه هو الحضور، هو الحضن اللي كيقول انا هنا، ماشي غير باش نغوت ولا ننتقد، ولكن باش نسمعكم، نوجهكم ونعلمكم تكونوا رجال ولا تكونوا نساء. فاش كيغيب الاب كيبدا الفراغ، كيبدا التشتت، كتولي الام تحاول تكون هي كل شيء وداك الشيء فوق الطاقة ديالها. والمراهق الا ما سمعش من راجل في دارهم انا فخور بك، غادي يقلب يسمعها من الزنقة، من صحابه، من اي صوت اخر حتى ولو كان خاطئ. راه الاب ماشي كامل، ولكن الحضور ديالو ضروري. وبزاف ديال الوليدات ما خاصهمش شي معجزه، خاصهم فقط كلمة من الاب ديال انا معاك وانا ما غاديش نخليك.